السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم عسل ناجح من اول تجربه، مقادير اقتصادية وكيصلاح للمعسلات ديالنا. غنبداو على بركة الله. عندي 2 كيلو ديال السنيده، معلقه ديال اتاي حبوب، 4 شرائح ديال الحامض، كاس ديال المزهر وايترو ديال الماء نقص منه كاس. في طنجره ديال الضغط غادي نضيف ايترو ديال الماء ناقص كاس، وغنضيف السنيده ونضيف شرائح ديال الحامض وديك كميسه ديال اتاي حبوب، وهذاك الكاس الاخراني اللي نقص من ايترو ديال الماء هو ديال المزهر، غنخليه حتى يطيب. غادي نديرهم فوق البوطه حتى يغلاو مزيان على هذا الشكل، ونسد الكوكوط ونحسب 55 دقيقة. ملي غنحل عليها غنلقى هكا الشكل ديال الدوائر ديال الحامض كيكونوا caramélisés، كنعرفوا بان العسل ديالنا واجد. كنضيفوا ليه كاس ديال المزهر، كنبعدوا وجهنا شوية وكنضيفوا هذاك الكاس هكا، كنخليوه يبرد على خاطرو. وهنا كيكون العسل ديالي واجد على هذا الشكل، كيكون خاثر وزوين. تقدروا تضيفوا ليه معلقه ديال الكليكوز باش يشد لكم مزيان.